السلام عليكم، كي دايرة بنتي هند؟ بخير ان شاء الله تكوني بخير. هذه هي الذبيحة ديالك، الذبيحة نعملها غدا الخميس ان شاء الله، تقبلوها الجواد ان شاء الله. راه كما طلبوا جدي اسود كما هو في المواصفات ان شاء الله ديال الجواد. الله يفاجئ عليك والله يوقف الاعلام ديالك، الله يوقف الاعلام ديالك. فرحتي بالحسين وانا الله يفرحك، الله يجعل سيدي ربي الكريم يعطيك بالوفاء داك الشيء اللي بغيتيه وتمنيتيه وطلبتيه في هذه البركة. ابغينا ان شاء الله تكون مقبولة عليك. سيري الله يسترك، ستر الدنيا. مساء النور خواتاتي متابعاتي العزاز، نتمنى تكونوا بخير. هنا واحد العملية ديال الرصاص اللون باذن الله. راكم عارفين كتجيبوا اللون كتمسحوه بالماء الورد او الماء الزهر، كديروه تحت من الراس ديالكم وكتقطعوه. بغيتو تكتبوا بالبرا الاسم ديال الام ديالكم والاسم ديالكم الاسم ديال الام ديالكم. من بعد كتجيو توجدوا واحد بانيو، اللي عندها بانيو، اللي عندها ديال النحاس تستعمل ديال النحاس، اللي عندها طاس هذاك ديال الفضة تستعملو كان احسن. ديال النحاس اللي عندها ديال النحاس تستعمل ديال النحاس، احسن حاجة هو النحاس. ديروا فيه الاعشاب، وراق الدفله، الاعشاب نجي باذن الله، وتحطوا الصورة من فوق. وتجي السيدة المعنية بالامر وتجي تطفي ليها اختها او الصديقة ديالها او الام ديالها. انما صنعوا كيد ساحر ان الله سيبطله، انما صنعوا كيد ساحر ان الله سيبطله، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. يا بسم الله.